البوليساريو قدروا انهم يخترقوا المناطق العازله ويخترقوا الدفاعات ديال الجدار الرملي المغربي ويدخلوا لبعض المناطق المغربيه. والبوليساريو قدروا انهم يتسللوا للقرقارات والى مناطق في قرب القرقارات وداروا مجموعه من الاشتباكات مع القوات المغربيه. هذا الشيء اللي كتروج له الاعلام الجزائري واللي هو كذوف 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 كذوف. اليوم غادي هذه الحلقه فيها جوج المحاور. المحور الاول غادي نعطيو القصه الحقيقيه وشنو وقع، وثانيا غادي نعطيوها بالصور، وثانيا في المحور الثاني غادي نهضروا على التفاصيل كما هي العاده تعرض وتنشر لاول مره حصريا على هذه القناه وعلى صفحه الفيسبوك. اذا المغرب كبير وغادي يبقى ديما كبير، فبسم الله وعلى بركه الله. الواقع هو ان جنرالات الجزائر فكروا واحد النهار، نعسوا فاقوا قالوا بانهم غادي يديو للمغرب هذا الجزء الجنوبي من الصحراء الغربيه اللي كيسميوها هما الغربيه على غرار الصحراء الشرقيه اللي هما بجوج ديال المغرب. قالوا بانهم غادي يديوها وغادي يوليو في المحيط الاطلسي يتنعموا بالخيرات ديالو، وكذلك غادي يحاصروا المغرب، فانه الا بغى يمشي لافريقيا خصو يدوز في البر اما على الجزائر واما على الصنيعه ديال الجزائر في الجنوب. هاد الجنرالات ديال الجزائر طبيعه الحال عطاو هاد الخبر لمن عطاو هاد التعليمات والاوامر للكتيبه ديال البوليساريو في الجيش الجزائري. كتيبه البوليساريو في الجيش الجزائري ناضت كتغوت وفرحانه، وغادي نمشيو وغادي نوليو حتى حنا دوله وما نبقاوش مرتزقه، وغادي ونوضوا وغوتوا، وبداو الشباب كيتجندوا والاطفال وشي بالسيف وشي بالخاطر. وهادوك ناضوا منين تجندوا لبسوا الزي العسكري، سحبوا راسهم راهم جيش، راهم عندهم قوه كبيره، هما راه عندهم غير الزي العسكري وراكبين على عربات اللي هي مصديه. وبطبيعه الحال هادوك المحتجزين ومنهم اللي هما اصلا انفصاليين كيناضوا فرحانين وكيهللوا وكيغوتوا لا بديل لا بديل لا بديل لا بديل لا بديل. اذا بقاو في لا بديل وبقاو هما في هاد الاوضاع ديالهم وما عندهم حتى شي بديل عليها، وما كيعرفوش بان المغرب طور منذ اخر حرب مع البوليساريو مع الجزائر، ولا عندهم ما يسمى بالجدار الامني اللي هو على اعلى مستوى. اذا كيف ما قلنا هاد الجنرالات كيفكروا ان هاد البوليساريو عطاوهم الاوامر دخلوا نعم سيدي من هنايا واجيوا لهنايا وقصفوا هاد المناطق المغربيه ودخلوا. لانهم من قبل فاش كان وقف اطلاق النار ساري المفعول كان الجدار في هذه المنطقه الخضراء كانوا كيدوزوا من هنايا متلتمين على او لا متموهين على اساس انهم مدنيين، او لا كيدخلوا من موريتانيا عادي وكيدخلوا لهذه المناطق وكيقوموا بدوك العمليات ديالهم. لكن للواقع فشنو اللي يحصل؟ العكس، ان هادو منين عطاو الاوامر لهادو وهادو ركبوا وتسلحوا ومشاو انهم يدخلوا للمناطق العازله، نساو بان المغرب عنده اقمار صناعيه اللي رصدت كل التحركات ديال كتيبه البوليساريو في الجيش الجزائري وعطات وكذلك كاينين هاد الرادارات، مجموعه من الرادارات، مجموعه من الدول عندها تقنيات عاليه وتكنولوجيا في الدقه، اي تحرك كترصده. فبالتالي عطات الاوامر ديالها للطائرات الابابيل، الطائرات المسيره المغربيه. قلنا ابابيل فهو فقط كنيه على الطائرات المسيره، فالمغاربه كيحبوا انهم يسموها طيور ابابيل. ثم كدوز عاوتاني الاوامر لهاد المقاتلات المغربيه، كاينين مروحيات حربيه، فهادو وقفوا هادو اللي عطاو الاوامر لهادو باش يدخلوا للصحراء المغربيه، واذا بهم اللي قرب كيتبندر. هذه هي القصه الكامله. ما كاين لا اختراق للجدار الامني، كيقدروش يقربوا ليه لان من التحت كاينين الالغام وقدامهم كاينين الصواريخ والقذائف، والفوق في السماء راكم عارفين كاين غير الطيور الابابيل، وكاين ايضا المقاتلات والطائرات الحربيه، فيستحيل انهم يقربوا. وهذا غير حلم اللي ربما نقولوا اثار العجز او الانسان من كيكبر وكيكون مهاتر مهبول، هادشي اللي كيوقع له. اذا
سالينا هاد القصه او هاد المسلسل اللي كيعاودوه يوميا، انهم يوميا كيعطيو الاوامر للبوليساريو باش يدخلوا لهنا ويحاولوا يخترقوا، دائما كيتبندروا وكيخرجوا. فهنا غادي نشوفوا الطريقه اليوم. المعلومات الحصريه اللي بغيت نوصل لكم واللي جبت لكم هما كيفاش هاد البوليساريو كيدخلوا لهاد المناطق ديال العازله، سواء هنا في بير الحلو او لا في غيرها من المناطق. اذا فالنقطه الاولى خصنا نعرفوا بانه فاش كانت الحرب او لا وقف اطلاق النار ما بين المغرب والجزائر، او المغرب والصنيعه ديالها البوليساريو، فكانوا كيدخلوا من هنايا على شكل انهم مدنيين، وكيدخلوا من موريتانيا وكيجيو لهذه المناطق. هذه هي الطريقه باش كانوا كيدخلوا. وحنا منين تبعنا هاد الطرق هذه، فمثلا غنمشيو نشوفوا بير الحلو اللي كيقولوا اليوم ان كيقصفوا منها المغرب، وهي ما كاين حتى حاجه من هذا الشيء. ان هذه هي منطقه ديال بير الحلو، وحتى اللي قرب راه كيتبندر، راه معروفه. منطقه بير الحلو. فالطرق اللي كتجي لها كانوا الطرق غير معبده. مثلا هاد الطرق اللي ناصعات البياض فهي الطرق اللي كيمشيو منها بزاف. هنايا غادي نهضروا على هاد الطرق هذه، حاولنا نتبعوهم منين كيمشيو. فخدينا واحد، الاخرين كاين هاد الطرق هادو كاين منهم اللي كيختفي على حساب الاقمار الصناعيه، ولكن تبعنا الطريق اللي ماشي واللي كان واضح كيف ما كنشوفوها هو. الا بقينا متبعينه غادي نلقاو بانه كيدخل على موريتانيا، وهذا هو الدليل على ان موريتانيا كانت هي الطريق ديالهم باش يدخلوا للمغرب او للاراضي العازله المغربيه. كيف ما كنشوفوا هذه الطرق كامله ما عندهمش طرق معبده، كلهم طرق رمليه صحراويه. ولكن اليوم مع ان المغرب بدا كيدير واحد المجموعه من اتفاقيات عسكريه مع المغرب مع موريتانيا، فبدات هذه الحدود كتصبح اكثر مغلوقه عليهم، اكثر حصار بالنسبه للبوليساريو. وكانوا من كيضربوهم كيديروا راسهم او لما كيشدوهم كيديروا راسهم كانهم منقبين عن الذهب. اضافه الى ان الجدار المغربي تزاد تقريبا، كاين مناطق اللي تزاد فيها ب 17 كيلومتر او ب 20 كيلومتر، يعني ما بين هذا الخط الاخضر القديم وهذا الخط الاصفر الجديد. وهنايا حتى المنطقه ولات ضيقه ما بين هذه المنطقه ديال الجدار المغربي وكذلك المنطقه ديال الحدود الجزائريه اللي جينا نشوفوا فتقريبا 10 الكيلومترات او لا 9 الكيلومترات في بعض المناطق هي اللي كتفصل هذه المنطقه المغربيه او الجدار الامني المغربي على الحدود الجزائريه. فاصبح المشكل عند البوليساريو هي كيفاش تنقل في هذه المناطق. ولات كتجي على هيئه شاحنات او لا عربات مدنيه، ولكن هي فيها السلاح. وبالتالي ما كيعرفوش بان الطيور المغربيه فعندها كاميرات حراريه، عندها اجهزه رادارات اللي كترصد هاد التحركات ديالهم وكتاكد من انه واش حاملين السلاح ولا ما حاملينش السلاح. وبالتالي راه ما كاينش اللي يقدر يدوز وهو هز السلاح في المناطق المغربيه، واللي طاح في المقله كيتقلى. والمغرب كبير وغادي يبقى ديما كبير. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. مشكور مسبقا كل من دعمنا بالضغط على زر الاعجاب والاشتراك في القناه وفي صفحه الفيسبوك. والسلام عليكم ورحمه الله.